أخيرا يا رب لك الحمد والشكر على السلامة. وصلنا أنا والشيخ بحر إلى أجينا إحنا المتواضع، وهالحين نبي نريح يا بحوري ونرتاح ونجلس زين. اجلس اجلس هات العلوم. امورك تمام؟ إيه. الطيارة مزبوطة معك؟ مزبوطة. كل شيء زين؟ زين. هلا الواصل هلا. طبعا الواصل والله ما قدرنا نصوره من الوضع والضغط النفسي اللي هو فيه في الطيارة، خايف، ويوم طلعنا حالته تشكى على الله سبحانه وتعالى لأن نزلنا. السلام عليكم السلام، الحمد لله على السلامة. النفوس تخاف من الطيارات؟ لا جل ما خاف من الطيارات والله العظيم يا ابو حشر، يوم شلعت من المطار. يا مشلع يا ولد يا مشلعت، تقول جادل من وحشة الفرقة تعاني. يوم اخذت شوي علي بالحرام ان الجناح يتحرك، الجناح يتحرك يا رجال. تحرك ما شافه غير يا رجال والله انه عايم على الطاقة، الجناح يتحرك. ثم قام بطري يقول يلعب، تقول كان يلعب دقني علي بالحرام. اقسم بالله يلعب دقني. ايه اني تدري اول من تذكرت ويش؟ ايه كل الاشياء اللي ما هي بزانه سويتها. من امور من الحلف والكذب حقك في البيع والشراء. الذنوب رجعت كلها والله العظيم، بس خلها على الله. اني تذكرت الطليان والحلال. انا ما طمعت النصر كذا الرياضه والغرامي وحبي الرياضه. لو اني رايحين على البر زين ممشى الارض، زين ممشى الارض. انت شفت الطيارة. ابوي يعلمك اللي يخاف من الطيارات ويش؟ ايه ننفوس. والله ما ادري. الله يلعنك ويلعن ابوك معك ويلعن من راح معك. ابوي تعرف